لا يتورع الملياردير إيلون ماسك عن إبداء رأيه المثير غالبا في بعض الشوارد العالم المؤثرة والسياسات الدولية المتعثرة. فقد نشر مؤخرا عبر حسابه في تويتر استطلاعا يطلب من جموع الناس التفكير في اقتراحه الذي سماه خريطة السلام في أوكرانيا لإنهاء الحرب. الخطة الماسكية هنا مبنية على مرتكزات ثلاثة. الأول هو إعادة إجراء الاستفتاءات الشعبية في المناطق التي ضمتها روسيا مؤخرا تحت إشراف الأمم المتحدة كي تقرر شعوبها مصيرها. أما الثاني وهو المثير للجدل فهو اقتراح الاعتراف بشبه جزيرة القرم كجزء من روسيا، إذ يرى ماسك بأنها كانت روسية منذ عام 1783 حتى سلم المنطقة لأوكرانيا خورتشوف الأمين العام السابق لحزب الشيوعي في الاتحاد السوفيتي. وأما المقترح الثالث في خطة السلام المقترحة من ماسك فهو إبقاء أوكرانيا دولة حيادية بالكامل، أي عدم دخولها في أي حلف عسكري. وكتب ماسك: من المرجح جدا أن تكون هذه النتيجة في النهاية هو مجرد سؤال عن عدد القتلى قبل ذلك الحين. وتابع: تجدر الإشارة أيضا إلى أن النتيجة المحتملة وإن كانت غير محتملة من هذا الصراع هي الحرب النووية. التغريدة المثيرة تحمل دلالات عديدة، فبغض النظر عن الهالة الإعلامية التي يمتلكها ماسك عند إبداء آرائه، إلا أنها تحمل خطابا يتجنبه الغرب وينبذه، وهو فيما لو كان الانضمام إلى روسيا هو خيار شعب الفصائل الأوكرانية بالطريقة الديمقراطية الغربية، فدعم الديمقراطيات في كل مكان شعار الولايات المتحدة يتقاطع مع هذه الحالة التي تكون فيه المصلحة السياسية تطغى على الهوية والاعتقاد. وبغض النظر عن أهمية نتيجة التصويت على تساؤل ماسك، إلا أن المؤكد هنا أن السياسة الواقعية نفس يتعالى على الخريطة الاجتماعية الأمريكية التي لا تبدو متعطشة إلى سياسات النفوذ التقليدية أو مرهقة من الانعتاق إلى صراعات الماضي المتقادمة على حساب القتل والدمار كما يقول ماسك. الإخبارية أحمد القرني.